الدبليجي ربحتي ديك النهار جاك مزيون. عجبني الصراحه. واجدة تحدي جديد؟ واجده. غادي ندير واحد، كاين تحدي بطريقة واحدة اخرى اليوم. غندير لك ثلاثة الاغاني قدامين. الا جاوبتي عليهم ثلاثة بهم غتربحي دمليج جديد. ولكن الا خسرتي غترجعي الدمليج اللي ربحتي ديك النهار. انا كتخلعني ملي كتقول هذا، لكن هاد الزقريم كامل فيك. لا ولكن والله الاغاني ساهلين اليوم. الزقريم يا سلام، الاغاني كاملين ديال الراي وساهلين. OK يلا سير. صافي واجدة؟ واجدة واجدة واجدة. يلا سير الاغنية الاولى. عرفتيها؟ ما نعرف. هذه سهلة هذه. لا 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 لا. شكون اللي قال نتلاقاو من بعد فراقنا؟ كنت نقول محال نلقاك وتلقيني، ساعة دار الحال وربي راه جمعنا، تلاقاك عمري عينيك مع عينيا. الأولى صحيحة. واجدة الأغنية الثانية؟ واجدة واجدة. الأغنية الثانية هي سهلة ولكن مش غادي كاع ما لقيت الموسيقى ديالها، غادي نعطي لك الأغنية الأصلية ولكن خصك تعرف الأغنية قبل ما تبدا. OK واخ كتزيد تصعب شوية بشوية. لا لا سهلة سهلة سهلة. تقريبا اللي كيهضر ماشي انت. عرفتها عرفتها. احنا نشوفوا شكون ما كيعرفش هادي. عرفتيها؟ bye bye بسلامة عليك. باقا ما دخلاتش. باقا صافي عرفتها، نوقفوها وصافي. خليني نغنيها. نحتفل بالنصر ديالي. bye bye بسلامة عليك، والله ما نسول فيك، حتى تسولي نتيا ولا تفنى الدنيا. bye bye بسلامة عليك. ما عندي ما يسالك، برافو. المهم بقى لك اغنية وحده وتربحي دمليج اخر. واخا. وإلا خسرتي غترجعي الدمليج الاخر. عندي راسي بحال سمعت الهضرة الاخريه. لا ولكن خصك ترضعي. واخا يلا سير يلا يلا. صافي الاغنية هذه حتى هي ساهله بزاف، كلشي كيعرفها، المغني كان صغير ديك الساعة. واخا صافي. يلا واجدة واجدة. ديك الدبيل وجدي، ديك الدبيل وجدي. يلا سير. سهلة. شنو الارشيف جبتيها؟ هذه من الاغاني الخاسرين هذه. عرفتي شنو؟ زعما انا اللي هبيله اللي باقا كنتيقك، باقا كنعمر راسي بالدبليج وهذه. اسمعي مزيان. شنو عرفتيها؟ انا عارفها. انا ما عرفتهاش. ما عرفتهاش. على ديك الدبليج هنايا. لا والله والله خصك ترضعي. انا بغيتكم صراحة تقولوا في الكومونتيرات ما يحيدليش الدبليج، حرام عليك ما تحيدليش الدبليج. زقريم زقريم. الحمد لله الدميجات ديالي كلهم رجعوا لي. كتقولوا زقرام كتقولوا زقرام. لا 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 لا.